أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. وإذ تقول واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناك كذلك لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا وكان أمر الله مفعولا. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان